السلام عليكم حبيباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم جبت لكم احلى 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 واسهل واسرع بقلاوة تركية بعجينة الفيلو مقرمشة ومعسلة. حكولي على تقرميش يا يما، انا نموت عليها. بقلاوة تاع la pâte filo، سهلة سريعة وروعة. نروحو المقادير. بسم الله وتوكلنا على الله. هنا عندي 3 كيلات تاع مكسرات، تحبوا جوز، لوز، اللي حبيتو اللي موجود في البيت. انا هنايا قلت لكم عندي 3 كيسان، حب يقول 3 كيلات مكسرات. درت لهم زوج مغارف سكر، ودرت لهم مغرف تاع زبدة، زبدة ديما، ودرت زوج مغارف تاع مزهر. voilà، وقعدوا خلطوا هكا هكذا كي يولي شغل طعام يعني. voilà، ونخلوه بجيه. هنايا هاد la pâte à filo الاميرة هايل بزاف، مانيش ندير في الاشهاره، على حسب وش شفت وش دقت، هذا ما كان يعني. صح تلقاوها لداخل، كاين اللي تلقاوها مقطعه كاين، mais انا الحمد لله يا ربي سلكت لي، لقيت وريقه برك مقطعه، mais جازت normal عادي، mais روعه روعه روعه. انا الاميرة ما نقدرش نستغنى عليها ولا نبدلها دوكا. وان شاء الله في رمضان، في شهر رمضان الكريم، راني نوع لكم بها la pâte à filo، وان شاء الله برك نجيب الماشينه نخدمها بيدي ان شاء الله يا ربي. هنايا شوفوا درت زوج وريقات تاع la pâte à filo، ماشي ورقه، زوج وريقات. درت لهم السمن مع الزبده، خلطت السمن والزبده، الزبدة ديما. وشوفوا درت رشيتها كامل، دهنتها كامل. حكمت هذاك المطرق تاع spécial la pâte à filo البقلاوه، ودوكا السنيوه تاعي دهنتها كيما راكم تشوفوا، ونقعد نكمش. voilà، هنايا هاد المطرق ما ساعدنيش parce que جا شوية خشين هكا، هما يقولوا لك تاع la pâte à filo، mais ما ساعدنيش، معليش. انا حكمت هنايا 4 cure-dents، ماشي cure-dents عفوا، مطارق تاع الشوا، ودرت لهم سكوتش وخدمت بهم، جاتني روعه ولا اروع. وهنايا كيما راكم تشوفوني زدت درت معاكم ال deuxième، وهنايا نرش المكسرات اللي عندي. انا mélangيت، درت شوية جوز، شوية كاوكاو وشوية لوز. voilà، يعني طريقه سهلة شوفوا voilà بالمطارق تاع الشوا خير، وسكوتشيتهم وخدمت بيهم هكذا، وطريقه سهلة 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 وبسيطة. voilà، تقدروا ديروها في رمضان، اي مناسبة عندكم. وهنايا راني كملت، خليت وحده برك درت بها صامصه تاع فيريرو. دوك ان شاء الله نحط لكم la vidéo تاعها. وشوفوا هنايا راني دهنت كامل بالسمن والزبده، هادي تعطيني التقرميش وتعطيني الطياب تاعها يولي doré وما شاء الله. يعني ما شاء الله، واش نقول على البقلاوه la pâte à filo، نموت عليها. واش نقول لك، نتمنى تجربوها وترجعوا لي في تعليقات. هنايا شوفوا قسمتها، تحبوا تقسموها هكا ولا تحبوا تقسموها كي طيب لكم. انا je préfère هكا خير، وباش كي طيب نعسل برك وندخلها للكوشه. شوفوا هنايا بعد ما طابت لي، الله الله هاي سخونة، حكمت العسيلة تاعي. وخليتها تعوم. وهنايا كما قلت لكم ان عندي مكسرات، جوز، لوز. والتزيين اختيار كيما تحبوا. كاين اللي يزينها ب noix de cajou، كاين اللي يزينها بال pistache، كاين اللي يزينها بال faux pistache، كاوكاو مرحي. هنا تليفون تاعي راهو flou، ما على باليش علاه. المهم ها هي واجدة، قسمتها الله الله ومديت منها، داقوا ورجعوا لي بالخبر. ما عليا غنقول لكم حبيباتي زينات في فيديو اخر ان شاء الله، وصفه جديدة. ما تنساونيش في les j'aime. ربي يحفظكم وينوركم. سلام.